بس ما تزعلون. انور، خل اقول لك شغله. قولي. بس ما تزعلون ها؟ لا، ما نزعل. انا صراحة استحي يعني ادخل من صفحتي اطلب من البيجات. أه؟ فانا عندي حساب. هذا الحساب كله عندنا. وطالبه من عندكم ومن ال page مالتكم العطر اللي العالم ربك خلصتني الحساب عليه. الثاني ما عندي هسه هنا. لا، كان قصرت والله قدام وجهك، شنو والله الطبيعي؟ العظيم والله لا، يوسف مو يقول لي استحي. ياخذ هذا العطر اللي العالم خبصتني عليه اللي هو هذا. One Night. هذا العطر. امانة الله، شنو رايكم فيه؟ كلها عبارة عن الله هذا خليتي العطر. بيوم عرسك؟ والله العظيم كلش حلو. الف عافية. فد شيء راقي. تدري بعدين صار من كله البارحة، quality لا، من أصلاً البارحة يعني. واليوم ال direct محترق. quality، wow wow quality. من البارحة واليوم إيه. ال direct محترق على هذا العطر، وردت ما انزله، ويوسف قال لي لا تنزلي، بس هسه هو من اجينا هنا عن طريق الصدفة من دا ناخذ الاثاث، ايش قال؟ 600 هديه. هديه. لا، قال والله يعني ما تضيع بوجه الشباب، صح انه هم نفس شغلنا بس يستاهلون انه احنا ننزل لهم وننشر يوسف لهم. واحد حلال واحد. بس غالي. لازم نسوي لهم خصم. مو هو تصنيعه وال package مالته وترتيبه كله يعني حجي. هذا العطر اللي البارحة الدنيا كلها انخبصت عليه، مو بس البارحة، بس بالعرس اكلوا قلبي البارحة، شيء ما دزني مسجات شنو العطر هذا اللي فايح، بس قولي لي شنو اسمه. تدري شنو الفرق بين العطور؟ يعني هذا العطر شنو يفرق عن بقية العطورات؟ انه هو غريب، يعني من احد يشمه يظل حاير هي شنو حاطه يا عطر. يعني نكهته حلوة. بالضبط، اي. نكهته. يعني العالم ظلت تسال شنو العطر شنو العطر شنو العطر. انا جابوا لي هواي عطور. تدري جابوا كل لي هذا عطر. ال quality والفوحان والعطر خليه مرة واحدة ينزل، ما تكرر. والله اصداره. حرام. مرة واحدة. يعني. كاتب هناك، كاتب. وال packaging هي شفته، انا شفته كاتب انه limited edition، بس يجنن فعلا، مهتمين بيه والله، لوحة فنية هذا حتى من والله واحد انت يوديها ام الذوق هداوي، انت ام يجنن. الذوق. يجنن. انا جابوا لي بالعرس عطر هديه، قالوا لي فتحي على مود التصوير، هيك صديقتي جابت لي اياه، انحرجت فتحته، بس انا ما استخدمته، يعني هذا هيك بس عطري. يردون يصوروك. بالضبط، اي. اي هذا بعد العطر الأساسي. الترند وشي العالم بس تصور هسه احنا وماركات. لازم شنو، بما انه جينا، بما انه ايه. وهذا العالم هواي يسالون عليه البارحة والله والقران، هسه انا جاي اصور. انا عندي قدام ال page اصلا الناس. بس ما قدرت احكي، بعدين انكشفت الحقيقة. بعد طلبوا من عندي بالخاص، ما عليك انكشفت بيوسف. الحقيقة. ما عليك بيوسف. احنا لازم نسوي عليه خصم، يعني انا من طلبته من حسابي الوهمي 85,000 وصلني، لا 1000 دينار خصم لا شيء. هسه شنو؟ بما ان العالم يعني احنا يعني يمونون علينا ودا يريدون عطر حلو ويقولوا لي هدى العطر اللي خالته بالعرس شنو؟ بالي مو كل الناس والله عندهم يعني امكانية يشترون شيء صحيح، غالي. اي والله، انت صح. شوف، بس هسه انت أنت ملاحظ تحكي. تحكي هالدعوة حبيبتي تاج راسي، اهلا وسهلا عمري. يا انت لا ملاحظ، يعني عندي كل يوم او كل يومين او كل اسبوع اسوي خصم. عروض، اي. حاج انت تاجر ثقيل، انا توني لا، مو تاجر، على قد مو رزقك. تاجر، مو تاجر ثقيل. ها. بس اكو ناس وامانه الله والقران بالفعل، أيوة. يعني اقول خطيه، مثلا مو كل الناس عندهم امكانية. بالفعل. اكو مثلا موظفين على قد بالفعل. راتبهم، اكو ناس يعجبهم بس والله يشترون. جاي اسوي خصومات، بس هذا كنت تسوي يعني خصومات يوسف، اذا التجار هذا يعني فيهم. سعره لو مو سعره. شوف اخوي العزيز، سعره ويسوى والله يرزقك. صح فاتح تصوير ومو انا فد داعيه، بس هلا هلا بالعالم، يعني اكو ناس سوي لهم فد فرصة حتى يشترون. فهمتك انا ابو يعقوب، والله دائما نسوي لهم خصومات وشي، بس هو هذا تصنيعه غالي يشهد الله، وال package مالته. يا ما الدعوة هي سوت لنا هالفتنه. شوف انا اخذته من عندكم ب 80,000، توصيل 5 صار ب 85. إيه. لازم نسوي خصم للمتابعين. لازم طايح لهم فد 75,000 يعني حتى هم تطلع لهم ما 5000. يقولون هدى سوي لنا بيعة. هو لا، هداوي بابا، كيف؟ شنو تبي؟ لا، ليش يوسف؟ سوي لهم فد 20 30 35 لا، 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 40%. سوي لهم 65 بدل 85. هاي تدلل. لا. ما ردك. ما ردك. بعد كافي. لا تضغط على يوسف، لا تضغط. انا احذف الفيديو لا، لا، هذا لا. كلنا وما نشارككم والله العظيم. بابا اذا ما يوافقون ما ننشر اصلا. انت ايش بيك؟ شنو بدال 85 65؟ إيه، 55. هاي 15 وتوصيل مجاني. لا، لا، 20000 55. طاحن توصيل مجاني، هاي الك. 55. 65. لا. 20000 طاحن. 55. اهلا وسهلا، شكرا جزيلا. 55 سوي توصيل والله ما مجاني. أدري. يلا 55 على 55000، 55000. بس توصيل مو مجاني. لا، توصيل مجاني. بس غالي، انت لازم تخلي كل الطبقات تشتري، يعني مو بالطبقه طبقه معينة. يعني يكون يسوون الاي خصم اكثر. وال B وال C يشترون، والله ال A هاي شفت بعد B وال C يشترون. لا، انا غيرت رايي هسه، سوي لهم اياها ما نستحي 55,000 والله توصيل هدى، مجاني. حتى لا تلحين عليه حتى ببلاش يجوز. والله لا، لا تلحين يستاهل عليه. والعالم يستاهلون حتى الكل سوي يستاهل. 55 توصيله مجاني. لا، توصيله مو مجاني، بس لا، يعني لا. انت بمصلحة وتعرف. لا، لا. اربح شيء، لا اربح شيء جدا بسيط. مشي، خلي العالم تعرفك، يعرفون الوكالة مالتك. ترى اكو ناس يعني مثلا ما يحبون يجربون، مثلا يشترون من واحد مشهور. انا خدمتك يوسف. والله العظيم.